هاي يا بنات، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما كده بألف خير. والجو النهاردة بقى فظيع. هنتكلم النهاردة في الجو التحفة ده عن الغمقان والسمار اللي بيطلع لنا في وشنا او في بشرتنا او في اماكن كتير من جسمنا، وازاي نفتحه وازاي نتعامل معاه صح عشان يفتح بسرعة من غير ما نتضايق ومن غير ما نضيع وقت ويجيلنا احباط ونحس ان احنا البقعة دي مش هتفتح. خليكي معايا وتابع معايا الفيديو للاخر عشان تفهمي كل حاجة واحدة واحدة، وهقولك في الاخر ايه الكريم الحلو جدا اللي بيقشر ويفتح الجلد من الصيدلية بسعر معقول ونقدر نجيبه كلنا. انا دكتورة دينا محفوظ، انا صيدلانية واخصائية تجميل للبشرة والشعر. والفيديو بقى ده لازم تعملي له لايك وشير، ولازم تشتركي معايا في القناة عشان يوصلك كل فيديوهاتي، وما تنسيش كمان تفعلي الجرس. لو انتي بتعاني من بقع طلعالك نتيجة اثار حبوب او نتيجة حروق حصلت لك في البشرة، مثلا حرق اللسع اللي بيحصل لنا طبعا كلنا ده، او في الركب والاكواع، او مثلا غمقان نتيجة الشمس. طيب قبل ما اقول ايه هو المنتج ده او ايه هو الكريم او ازاي نفتح، لازم اتكلم معاكي الاول عن اسباب الغمقان او السمار ده. يعني الغمقان ده حصل ازاي؟ انا اتكلمت عنه بالتفصيل في فيديو قبل كده، هبقى اسيبه لكم برضو في الديسكريبشن، بس هقوله برضو سريعا كده. الغمقان او السمار اللي عندنا ده بيحصل ايه او بيحصل بسبب ايه؟ ايه اللي بيخلي الغمقان ده يحصل كده وما يروحش؟ طيب احنا عندنا خلايا في البشرة اسمها الميلانوسايتس، هي دي المسؤولة عن افراز صبغة الميلانين. الغمقان ده بقى بيحصل بسبب ان حصل لها ايرور في شغلها، بدل ما تطلع كمية معينة لا اشتغلت بزيادة وطلعت كمية زيادة. طب ايه السبب؟ السبب حدوث التهابات، ده اول سبب. حصلت التهابات نتيجة مثلا حرق حصلك فالبشرة التهبت، فنواقل الالتهاب دي سببت ان الميلانوسايت تفرز ميلانين كتير. ان انتي حصل التهاب نتيجة حروق في الشمس، فبرضو الميلانوسايت افرزت ميلانين كتير زيادة عن اللزوم. او في الركب والاكواع، وده برضو نوع من انواع الالتهاب نتيجة الاحتكاك. انت بتسندي عليها كتير، بتدوسي على ركبك كتير، فهو ده يعتبر برضو نوع من انواع الالتهاب. او الغمقان اللي بيحصل في المناطق الحساسة بسبب ازالة الشعر بطريقة مش مناسبة، او لبس ملابس مش قطنية، حاجة مش قطنية سببت لي تهيج في البشرة فحصل التهاب وبرضو حصل افراز زيادة للميلانوسايتس. طيب دلوقتي انا عرفت الميكانيزم، عرفت الميلانوسايتس زودت الميلانين بتاعها وزايد وطلع على البشرة. طيب اتعامل معاه صح ازاي؟ التفتيح لازم له 3 ميكانيزم او 3 عمليات كده او 3 خطوات، خطوة واحدة منهم مش هتكفي. لو الغمقان او السمار ده بسيط قوي، ممكن بشوية سكراب وممكن شوية عناية وترطيبات وحاجات تاخدي بالك منها ممكن الغمقان ده يروح لوحده، وممكن يبقى غمقان رخم حبتين وما يرضاش يروح لوحده. طيب يتفتح ازاي؟ اول حاجة، لو الغمقان والسمار في ايدك ووشك لازم حماية قبل ما تخرجي، يعني لازم تستخدمي واقي شمس مفيش فيها كلام، صيف شتاء صيف شتاء مفيش فيها كلام دي. حتى لو انت مش شايفة الشمس، الأشعة بتعدلنا من غير ما نشوفها وتغمق وتزود الدنيا أسوأ. فلو انتي الغمقان زي ما قلت في وشك او في ايدك، اول حاجه كده واقي شمس عشان نمنع ان الميلانوسايت تطلع ازيد من اللزوم اكتر من اللي احنا شايفينه ده. طيب دي اول حاجه. تاني حاجه، لازم استخدم ماده توقف لي الميلانوسايتس عن شغلها شويه، تهدي الدنيا شويه وتخليها ما تصنعش ميلانين زياده او ما تنقلوش لفوق، او توقف تحميل الميلانين ده فوق الخلايا. تالت حاجة، لازم استخدم مادة تقشر، لان انا قلت قبل كده ان الميلانين ده بيطلع في الخلايا الميتة، الميلانين الزايد بيتحمل على الخلايا الميتة اللي تحت، والخلايا الميتة دي تهاجر كل 28 يوم شايله لنا الميلانين الزيادة ده وتطلع على البشرة.
يبقى انا عشان اوقف افراز الميلانين بس مش هينفع، عشان اقشر بس مش هيجيب نتيجه قوي، عشان استخدم واقي شمس بس واقول ده انا كده هفتح برضو مش هيجيب نتيجه قوي. لازم التلاتة مع بعض. طيب احنا النهارده بقى هنمسك حاجه صغيره كده منهم اللي هو التقشير ونتكلم عنها. هنتكلم عن النهارده عن ماده كويسه او كريم كويس في الصيدليه بيقشر وفي نفس الوقت برضو بيوقف افراز الزايد لخلايا الميلانوسايتس. تمام يا بنات، هنتكلم بقى عن المقشرات، هنكمل كلامنا عن المقشرات. زي ما قلت قبل كده المقشرات دي انواع، في عندي احماض الفواكه، وفي عندي مشتقات فيتامين A، وفي عندي البيتا هيدروكسي اسيدز اللي هي زي السلسليك اسيد كده، اللي موجود في يا ستي موجود في شامبوهات القشرة وموجود في كريمات كتير قوي بتستخدم للتقشير الكيميائي. لكن المادة اللي انا هتكلم عليها النهاردة مش من العيلات دي. المادة اللي هتكلم عليها النهاردة مقشر كيميائي لطيف جدا، وهي مادة الإيزاليك أسيد. مادة الإيزاليك أسيد دي موجودة طبيعيا في الشعير والقمح. مادة الإيزاليك أسيد دي مادة كيميائية، تقشير كيميائي، بس أثره لطيف شوية عن البشرة عن المقشرات الكيميائية التانية، لأن المقشرات الكيميائية عاوزة حذر شوية في استعمالها لأنها ممكن تقلب بحروق والتهاب. لكن الإيزاليك أسيد آمن تماما حتى في فترة الحمل، يعني الحامل اللي عندها كلف بيطلع لها من الحمل أو بقع أو سمار أو آثار حبوب ممكن تستخدم الإيزاليك أسيد وهي مطمنة. طيب الإيزاليك أسيد ده موجود في إيه؟ أنا أروح كده الصيدلية أقول له الدكتور أنا عاوزة إيزاليك أسيد؟ لأ، الإيزاليك أسيد ده موجود في شركة اسمها The Ordinary، يمكن كلنا عارفينها، بس هي غالية شوية في سيروم وكريمات ليها. وموجود عندنا في مصر في كريم اسمه السكانورين، وده سعره حوالي من 30 ل 35 جنيه كده. كريم حلو جدا وسعره معقول، وأقدر أجيبه واستخدمه لآثار الحبوب وأي بقع وغمقان عندي في البشرة. طيب نمسك الأول مميزات السكانورين أو مادة الإيزاليك أسيد دي. مادة الإيزاليك أسيد بتشتغل إزاي؟ أولا هي مقشر كيميائي، فهي هتقشر لي طبقات أو خلايا الجلد الميتة اللي مليانة ميلانين دي، كده هتقشرها. يبقى أنا كده مسكت ميكانيزم من ميكانيزمات التفتيح وعملتها. كمان هي ليها أثر حلو جدا على الميلانوسايتس، بتوقف شغل الميلانوسايتس أو بتوقف شغلها الزايد، يعني الإفراز الزايد بتاع الميلانوسايتس ده، فما تطلعش صبغ ميلانين زيادة يتحمل فوق الخلايا تاني. يبقى أنا كده مسكت التو ميكانيزم بتوع التفتيح اللي أنا قلت عليهم، التقشير وإن أنا ما طلعش ميلانين زايد كمان يتحمل أكتر، ومعاهم أنا هستخدم واقي الشمس فهمنع التهابات الشمس أو حروق الشمس أو إن الشمس تغمق لي البقع دي أكتر. كمان الإيزاليك أسيد ده له أثر مضاد بكتيري، يعني مضاد للبكتيريا، يعني له أثر كويس جدا على الحبوب. يعني لو أنا وشي فيه بقع وأنا وشي من النوع أو بشرتي من النوع اللي بيطلع لها حبوب، فهيبقى ده مفيد جدا، لأنه هيقتل البكتيريا اللي بتسبب طلوع الحبوب أو بتسبب إن الحبوب دي تطلع لي سوري، بتسبب إن الحبوب دي تطلع لي. تمام. كمان له أثر مضاد للالتهابات. لو عندي حباية كده بسيطة وحمرة شوية ملتهبة، طبعا مش ملتهبة قوي يعني وبايظة، ملتهبة بسيط، أثر مضاد للالتهابات بتاعه ده هيضيع الحمار بتاعها. وكمان الناس أصحاب البشرة الحساسة اللي دايما بشرتهم من هنا دايما حمرة كده وبيعانوا من حالة اسمها الروزاتشيا، برضو الإيزاليك أسيد ده كويس ليهم، يقدروا يستخدموه بأمان وهم بيقشروا بشرتهم. طيب عيوب الإيزاليك أسيد إيه؟ أنا قلت مميزاته، أكيد أي حاجة كيميكال ليها عيوبه بس هي عيوبه بسيطة. يعني عيوبه الوحيدة إن هو بيسبب بس جفاف البشرة، يعني أنا لازم أرطب بشرتي جامد قوي وأنا بستخدمه. طول مدة استخدام السكينورين أو مادة الإيزاليك أسيد لازم أرطب بشرتي كويس جدا بكريمات ترطيب، وكمان أشرب مية كويس جدا جدا، لأن كريم الترطيب مش هيشتغل طول ما انتي ما بتشربيش مية،
كريم الترطيب بيرطب وينعم وكل حاجة، بس محتاج مية يشدها من تحت، مية يشدها من خلايا الجلد اللي جوه. فلازم أنا طول فترة علاجي بالسكينورين أشرب مية كويس وأرطب بشرتي كويس. وإنه ممكن بس يسبب شوية التهابات جامدة ولسع جامد للبشرة، وده هتغلب عليه. يعني قصدي لو البشرة حساسة زايدة عن اللزوم ومش قادرة تستخدمه، اتغلب على الموضوع ده بان انا اعمل تيست حساسيه هنا على ايدي الاول. لو ما حصلش التهاب او لسع جامد ويدوب بس لسع بسيط كده وحرقان بسيط قوي انا اقدر اتحمله، تمام، يبقى هو كده تمام، مفيش فيها اي مشكله. لو حصل بقى التهابات وحمار جامد، لا، يبقى انا كده بشرتي مش هتستحمل الإيزاليك اسيد. لان في الاول وفي الاخر انا بشرتي غير بشرتك، غير بشره مثلا صاحبتي. حتى لما اقول ان هو ينفع للبشره الحساسه، ساعات بيبقى فيه بشره حساسه زياده عن اللزوم وعندها التهابات مش هتستحمل اي حاجه عليها. يبقى احنا للامان اي حاجه نجيبها، اي كريمات على البشره لازم نعمل لها اختبار حساسيه الاول على ايدينا، تمام، نستخدمه. طيب طريقه استعمال السكينورين ازاي، او الماده الإيزاليك اسيد ازاي؟ هي المفروض بتستخدم مرتين في اليوم، مره الصبح ومره بالليل. بس أنا في الأول لمدة أسبوع هستعمله مرة واحدة بس قبل النوم. قبل ما انام هستعمله، احط الكريم بتاعي حاجة بسيطة على اماكن البقع او على الوش كامل لو انا عندي سمار من الشمس. وبعدها بنص ساعة هبدأ ابدأ استخدم الكريم المرطب بتاعي، عشان زي ما قلت هو بيجفف البشرة شوية، وطول النهار ارطب بقى في بشرتي. وطبعا تاني يوم قبل ما اخرج للشمس استخدم واقي الشمس بتاعي، ده مفيش فيها كلام. بعد اسبوع لو الدنيا تمام معاكي ولقيتي ان لسه مفيش البقع ما بدأتش تفتح، انا ممكن ازود لمرتين في اليوم بقى. بس نصيحة مني خليها مرة في اليوم بس بالليل، وطولي بالك شوية، يعني اصبري شوية على التفتيح، وكفاية مرة واحدة بس قبل النوم احسن. قبل النوم، وبعد كده ارطب واستخدم تاني يوم واقي الشمس. مادة الإيزاليك أسيد أو السكينورين هينفع في إيه بقى؟ هتنفع في البقع نتيجة آثار الحبوب اللي بتطلع لنا، لو عندي غمقان جامد في الأكواع، في الركب، في مثلا الصوابع الرجل ساعات بتبقى مثلا غامقة شوية، العقل دي تمام هتنفع فيها. كمان هو اصلا هيقشر كمان الجلد الميت، يعني الركب والاكواع الجلد الميت الغامق هو هيقشره ويفتحه. اي بقع في جسمك تمام. المناطق الحساسة حاليا على جنب شوية، وهتكلم عنها مرة تانية ان شاء الله، هل هو ينفع للمناطق الحساسة ولا لا. خلينا في الوش والايد والجسم. السكينورين او الإيزاليك اسيد يا بنات تقشير حلو جدا، وحلو جدا لأثر البقع او الآثار الحبوب اللي بتطلع لنا، او غمقان الشمس حلو جدا ولطيف وآمن جدا ومفيش منه اي خوف. وفي الفيديو الجاي ان شاء الله هتكلم عن عيلة تانية من المقشرات برضو حلوة جدا، ودي بقى للغمقان الجامد او السمار الجامد اللي عندنا، او المنطقة اللي محتاجة تقشير بقى جامد قوي، اللي بقالها فترة احنا مهملين قوي فيها، والمقشرات اللطيفة دي مش هتنفع فيها. تابعوني ان شاء الله في القناة، ولو عندكم برضو اي استفسارات عن اللي انا قلته ده، او عن الكريم ده، او تجيبوه منين، او موجود فين، سيبولي في الكومنتس وانا هرد عليكم على طول.